الناس سموها الجزيرة الشبحية أو جزيرة الشبح. والسؤال، هل دي ظاهرة طبيعية ولا في سر تاني مستخبي تحت الأعماق؟ تصدق إن في الجزيرة ممكن تطلع فجأة من قلب البحر وتختفي كأنها مش موجودة؟ في نص بحر قزوين وتحديدا سنة 2023 الأقمار الصناعية وهي بترصد المنطقة لقت حاجة مش طبيعية، قطعة أرض كاملة طلعت من قلب المية كأن البحر قرر يطلع سر من أسراره للسطح. الجزيرة كبرت بسرعة لدرجة إن عرضها وصل لحوالي 400 متر، والناس بدأت تتكلم والصور انتشرت في كل مكان. وكل ده والجزيرة أصلا ما كانتش موجودة من أيام. لكن الغريب بعد أقل من سنة بدأت الجزيرة تسيح وتتآكل جزء ورا جزء، وبحلول ديسمبر 2024 الجزيرة اختفت تماما. الناس سموها الجزيرة الشبحية أو جزيرة الشبح. والسؤال، هل دي ظاهرة طبيعية ولا في سر تاني مستخبي تحت الأعماق؟ وتعالوا معايا هحكي لكم القصة كاملة. الجزيرة الشبحية في بحر قزوين ظهرت في أواخر يناير 2023 وتم رصدها بشكل واضح في صور لوكالة ناسا يوم 4 فبراير 2023. تبعد تقريبا من 15 ل 25 كيلومتر من الساحل الشرقي لأذربيجان، تحديدا في الجزء الجنوبي من بحر قزوين بين مدينتي باكو ونفتشالا. والأغرب إن صور ناسا حددت مكان الجزيرة بدقة عند الدرجة 39 شمالا و49 شرقا، نقطة صغيرة في قلب البحر بعيدة عن أي سواحل كأن حد رسمها بإيده وقرر يمسحها بعد كام شهر. العلماء طلعوا أكدوا إنها نتيجة بركان طيني تحت البحر، بركان بيطلع غازات وطين من الأعماق، ولما بينفجر بيكون جزيرة مؤقتة بتطفو فوق سطح البحر. ما ضغط البركان بيهدى الطين بيرجع يسيح والجزيرة بتختفي. كلام منطقي جدا، ولكن لو رجعنا بالتاريخ ورا شوية هنلاقي حاجة تخلينا نعيد التفكير. في نفس النقطة بالظبط ظهرت جزيرة شبه دي سنة 1861 وبعدها اختفت، وفي السنين اللي بعد كده سجلت وكالة ناسا نفس الظاهرة أكتر من مرة. يعني دي مش أول جزيرة تظهر وتختفي في نفس المكان. خلينا نقول إن كل ده صدفة طبيعية. طيب ليه نفس المكان؟ ليه البحر يطلع حاجة للسطح ويخفيها بسرعة؟ في ناس شافت الموضوع من زاوية تانية خالص. قالوا إن بحر قزوين بما إنه أكبر بحر مغلق في العالم في طاقة أو سر مخفي، وإن اللي بيظهر ده مش مجرد طين، دي بوابة بتفتح في وقت معين لحاجة إحنا لسه مش فاهمينها. يمكن تكون مجرد ظاهرة طبيعية، طين بيطلع ويغرق تاني تحت المية، ويمكن تكون حاجة أبعد من اللي إحنا فاهمينه. بس الأكيد إن في مكان في نص بحر قزوين بيحصل فيه حاجة مش عادية، جزيرة بتتولد وتختفي فجأة. السؤال اللي معظمكم هيفكر فيه وأنا معاكم، هل الجزيرة دي هترجع تاني؟ وهل هتفضل موجودة دايما ولا البحر هيسحبها تاني؟ هستنى رأيكم في الكومنتات، وما تنسوش اللايك والشير، واستنوني في فيديو